تعالوا نعمل أطيب وأسهل معكرونة لجوع آخر الليل، وشوفوا ما أسهل وصفتنا. أول إشي بدنا زيت قلي وسنين توم ومعلقتين صلصة البندورة، وبقليهم منيح مع بعض. بنزل عليهم المعكرونة هيك بدون سلق وبقلبهم. والبهارات فلفل أسود وملح وبودرة مرقة الدجاج، وبغمرهم بالمي. وبغطي المقلاية وبخليهم على نار متوسطة. وهيك بعد ما تركتها 8 دقايق، طبعا كل معكرونة بيكون مكتوب على الكيس تبعها قد ايه بدها لتستوي. وهلا بدي احط جبنة كريمية، وهاي الخطوة اختيارية، وبحركهم مع بعض. واخر اشي جبنة الموزاريلا. واللي بيحب الجبنة كتر جبنة موزاريلا. هيك صار عشانا جاهز، ويلا ندوق. الله يسلم ايديك يا رنيم. يسلموا ايديك يا رنيم بيش. الله. أوه.